जी मुसब बेटा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك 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 فلنولي فلنولي نولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرة فولوا وجوهكم شطرة وإن الذين أوتوا الكتاب وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم هو الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون يعملون बेटा मीम पहले यामलून मलून बेटा मीम पहले मुसब बेटा यामलून यस ولئن أتيت الذين أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض
بغض. ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم. من بعد مم. ما جاءك من العلم. إنك إذا لمن الظالمين. مم. الذين آتيناهم الكتاب. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك. जी। अच्छा, अगला पेज नहीं है मुझसे आपके पास? अच्छा, मैं भेजता हूँ बेटा। जी वो सब देखो। आगे है ना? जी। अल हक़्क़ु मिर रब्बिका फला तकूनन्न मिनल मुमतरीन। जी बेटा, एक मर्तबा देखो मैं पढ़ता हूँ, आपने इसको गौर से सुनना है, ठीक है? जी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها
فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرة وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين صدق الله العظيम। ठीक है बेटा, ऐसे आपने भी कोशिश करनी है मुसाहब। जी।